شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم عبد الله. اليوم رجعناكم مقطع جديد وعن لعبة hack. لعبة hack عبارة عن لعبة roguelike apocalypse metroidvania. صراحة اول مرة اسمع بهذا التصنيف، بس لازم نشرحه بعد ما قلناه. يعني ببساطة اللعبة راح تعطيك الحرية بالاستكشاف. سبق وتكلمنا عن هاي اللعبة في حلقة من حلقات اخبار زنبورية، وقلنا راح تتوفر على الاندرويد وال iOS وجميع المنصات، بس للاسف ما لقيتها على ال iOS، ما لقيتها بالمتجر، يعني بحثت بجوجل ما لقيتها. فخليكم ويا الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك.